السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس من دروس توبوغرافي فاسيل. الدرس ديال اليوم غادي ندويو على الدوبل غوتورنمون باش كنجيرو ليكتور مويان تاع لي زونغل. غادي نبقاو ديما في لي زونغل حتى نتمكنوا منهم مزيان ندوزو الحوايج الاخرين، حيت بهم كيتقادو بزاف ديال الحاجات ومنهم غادي نوصلوا لي كوردوني وما الى ذلك. دونك اول حاجه قلنا دوبل غوتورنمون. اشنو هو الدوبل غوتورنمون؟ الدوبل غوتورنمون هي واحد الحاجه كنديروها لاباري. اشنو هي؟ كنحركوا لا ليداد هي لا بارتي موبيل في لاباري. كيفاش كتشد لاباري كدورها هكا، هذاك الشيء اللي كيدور فيها. دونك لا لونيت، لي سيرك، لا بول، كاع هذا الشيء كيتسمى لا ليداد. دونك هذيك لا بارتي كندوروها باش كندوروها 200 غرام. ولكن ما نزلتش عليكم دابا، خليك نوضح لك شي مسائل منهم. قلنا الدوبل غوتورنمون كنديروه علاش كنديروه؟ باش نيفيتيو سيغتان ايرور سيستيماتيك. دونك دابا كنقول سيستيماتيك يعني شي حاجه اللي كاينه في لاباري. ياك كنديرو اسيدي كنشوف في نفس لو بوين، ماشي بحال اونغل اونتر دو ديريكسيون. هادي كنشوف في نفس البلاصه، كنشوف وكندير الدوبل غوتورنمون، يعني كندور لا ليداد 200 غرام وكندور لونيت 200 غرام. مثلا انا عندي هادي هي لاباري ديالي، ياك هادي هي اللونيت هي كتشوف ليا. ياك اشنو كندير انا؟ كندور لا ليداد حتى كتولي اللونيت كتشوف فيا، وكنعاود ندور اللونيت حتى كتولي كتشوف في الجهه الاخرى وكنقرا. ياك هذا بالنسبه لا لونغل فيرتيكال ولا لونغل اوريزونتال، كندير نفس الحاجه، ما كاينش الفرق. فهمتي؟ في الحساب فاش كاين الفرق، اما من ناحيه لا ميثود اللي كندير في التيرا ما كاينش فيها الفرق. هنايا هذه هي القاعده اللي كنطبق بالنسبه ليكتور مويان في لونغل اوريزونتال. اشنو كندير؟ مثلا عندي انا بعدا كاينه شي حروف خص تعرفهم: سي جي سيركل غوش، سي دي سيركل دروا، ال ام ليكتور مويان، اش اوريزونتال. هادو باش اللي سمعتي شي حاجه ما باغيش. دونك اشنو قلنا مثلا مشينا للتيران حنا نديرو واحد لوفي، ياك لا واحد لوفي لا واحد البوان لا وحده. جيت وانا نشوفها بالسي جي، ياك سي جي سيركل غوش. باش كنعرف بعدا السيركل غوش والسيركل دروات؟ فاش كنكون حاطه لاباري كتبان لي السيركل غليظه اللي كيخدم في طوبكون، كتبان لي السيركل غليظه كتبان لي على اليسار ديالو. ديك الساعه راه كيكون هو خدام بالسيركل غوش، وملي كتكون هذيك السيركل الغليظه كتكون على اليمين ديالك انت خدام بالسيركل دروات. دونك جيت انا وانا نخدم هنايا وانا نلقى مثلا لقيت 130.0050 مثلا، ياك وانا نجي للسيركل دروات اش لقيت؟ لقيت 330.00 نديرو 80، نديرو 30. ياك انا بغيت نطبق هذه القاعده. رجعوا معنا لهذه القاعده. ليكتور مويان ديال لونغ اوريزونتال كتساوي لي سي جي بلس سي دي بلس او موان 200. بلاش ترينا بلاش. امتى بغيت ندير بلس وامتى بغيت ندير موان؟ كاين جوج ديال الحاجات. الحاجه الاولى انا باش كنخدم بالسي جي، هي باش كنكون كنخدم ديما بالسي جي باش كنعرف انا واش بغيت نزيد ولا بغيت نقص. كنمشي للسي دي وكنقارنها مع السي جي. ياك شحال الفرق؟ انا السي دي بغيت نردها بحال السي جي، اشنو خصني ندير؟ هادي 330 و 130 خصني نقص 200. ياك دونك في هذه الحاله هادي اشنو غادي ندير؟ غادي ندير 130.0050 بلس هادي موان 200، دونك 330.0030 موان 200 كلشي سور 2. ياك عاوتاني هنا نكملو الحساب. 130.0050 هادي اللي حيدتي منها 200 غتعطيك 130.0030 على جوج. كمل الحساب. مجموع ديال هادو هو 260.0080 سور 2 مازال
هادي الا قسمتها على جوج اشنو غتعطيك؟ غتعطيك 183.0040 اش غرام. متنساهاش ليا. دونك ليكتور مويان تاع لو بي هذا، دونك ليكتور مويان مثلا هادي شفنا بها لو بوان. دونك ليكتور مويان ديال لو بوان ا هي 130.0040 غرام. فهمتيني؟ دونك حاله اخرى انا الا كان عندي العكس، شوف معايا، كان عندي العكس السي جي السي دي، مثلا عندي انا هنا السي دي وهنا سي جي، وانا كنعرف ديما بلي كنخدم بالسي جي، كنخدم بالسي جي ياك. ها السي جي دابا في هذه الحاله هادي درنا موان 200 ياك، سي جي وها السي دي. السي دي شحال خصها باش توصل للسي جي؟ ديما كنشوف السي دي شحال خصها باش توصل للسي دي سي جي، عفوا كنشوف السي دي شحال خصها باش توصل سي جي. سي دي شحال خصها باش توصل سي جي؟ خصها 200. دونك في هذه الحاله هذه شنو غادي ندير انا؟ بغيت نجيب 330.0030 بلس 130.0050 بلس 200 كلشي على جوج ياك. هنايا 330.0030 بلس 330.0050 على جوج. هنا مزيان، ها انت 330.0080 سور 2 لا بعدين 660 بعدين 330.0040 غرام. رد معايا بين واحد الحاجه، الا لاحظتي هنا ولاحظتي هنايا كيفاش كيشبهوا هاد الخارج داخل ديالها قريبا كيشبه السي جي. دونك الخارج تاع لا ليكتور مويان دائما كيكون قريب للسي جي، قريب للسي جي. هذا 330.0040 330.0030 هنايا فاش قلبناهم 130.0040 تكون ديما قريبه ليها باش كتعرف ان الجواب جا صحيح. تخيل معايا خرجت لي هنايا 130.0040 خرجت لي 130 وانا عندي السي جي فيها 38، دونك انا غلط. دونك اشنو ندير؟ غلط اما في 200 ولا في الحساب. فهمتي؟ يعني حتى هنايا راه مزيان. انا كنشوف ديما السي جي ديما السي دي. فهمتي؟ هذه الطريقه الاخرى ديما كنشوف السي دي ياك كنقارنها مع هادي ياك، كنشوف السي دي كنقارنها مع السي جي، كنخلصها كنزيدها كتنقص كنقصها. يعني بكل بساطه ما تحتاجش انك تكلف، يبان لك الطابلو وكتب لك كتبه وداكشي وانك تكلف، يبان لك كتبت الارقام وتكلف. ما حتى شي حاجه ما صعيبه، كلشي كيسهل هنا، كلشي كيسهل. يعني هنايا بالنسبه لونغ اوريزونتال ليكتور موين ديالها كنطبقوا هاد العلاقه. كيكون عندك طابلو كيكون فيه سي جي سي دي ليكتور موين ديما مع ليكتور موين كتطبق ليها هاد القاعده. ولكن راه اون فوا انك تغلط في هادي بلوس موان راه مشارك هذاك الشيء، انا مشارك الحساب. باش كتاكد راه مشارك الحساب من الريزولتا، ديك الريزولتا ستكون قريبه للسي جي. رد معايا البال، الريزولتا ستكون قريبه بزاف للسي جي في هنا. اما هنايا راه ستكون كتشد ليها، هنايا ستكون كتساويها، وهنايا ستكون قريبه ليها. فهمتي؟ هانت قارن ليا هادي مع هادي، هانت 330 كتساويها، ولكن 0.030 0.040 هانت قريبه ليها ياك. هذا بالنسبه لونغل اوريزونتال. الا بغينا نحسبوا ليه ليكتور موين ديالو، راه نشوفوا دابا الا بغينا نحسبوا ليكتور موين ديال واحد لونغل فيرتيكال، نفس الحاجه كتطبق فيها القاعده ما كتزيدش شي حاجه بعيد. شنو هي القاعده الثانيه؟ ليكتور موين ديال لونغل فيرتيكال كتعطينا سي جي هنايا السيركل غوش بلس كتنقصها من سي دي من السيركل ضربه، كتقسم كلشي على جوج. علاش كتقسم على جوج؟ درتي جوج ديال الفيزي في نفس البوان. مازال غادي نرجعو
لواحد الحاجه اخرى من تحت. شحال من مره شفت واحد البوان على شحال من مره كنقسم حتى بالنسبه للشيناج. هادشي مازال غادي نشوفوه من هنا لقدام ان شاء الله. قلت لك سي جي بلس 400 موان سي دي كلشي ديفيزي بار 2. شوف معايا هنا واحد المثال. عاوتاني سي دي كتساوي ليا مثلا نديرو 270 00 50 شويه بحال هذا. سي جي كتساوي ليا 130 فاصلة 00 30 سيركو كراد. إلا رديتي معايا كاع بالنسبه للونغ الاوريزونتال، لونغ الاوريزونتال في ليكتيون موين تلقاو بيناتهم 200 ما بين السي دي والسي جي. مثلا نقولوا فاش قلنا السي جي والسي دي قلنا هاجي 130 قلنا هاجي 330. شحال الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم هو 200 كراد ياك، حيت كدور نتا هاجي، حيت كتكون خدام بالسيركل اوريزونتال. داكشي علاش هنايا خدامين بالفيرتيكال، دونك ماشي بحال ماشي ما غاديش تلقى 200 بيناتهم، حيت انا قصتي هاجي من هادي ما غاديش تعطيك 200 بالمره ياك. هنايا بغينا نطبقوا القاعده بكل بساطه. الشيء هو انك تكون كتبراتيكي لا فورمول، دونك راه ما كاين حتى شي مشكل، فهمتي؟ دونك هنايا اش غادي ندير انا؟ نفس الحاجه ليكتور موين جات لونغل في اش غتسوى ليا؟ قلنا السي جي هي شحال؟ هي 130 00 30. هنايا ما كنحتاج لا نقص لا نزيد، بلوس 400 موان سي جي هي 270 00 50. كلشي مقسم على جوج ياك. هنا ما كنحتاجش نشوف واش نزيد 200 ولا نقص 200، حيت اصلا ما عنديش في العالم ياك. كنمشي كنحسب 130 00 30 بلوس اجي كنقصها من هاجي 400 كنقصها من 270 كتعطيني 130 00 50. كلشي مقسم على جوج ياك. عليها مزيان. ها شوف فيا اش كنلاحظ بلي هاد الاعداد بحال ياك، بحال كيف ما طلعنا فيهم في لونغل اوريزونتال. غادي نجي لهم نجمع هو 260 260 عفوا 260 00 8 قسمة على جوج هي شحال؟ هي 130 00 40 كراد. نفس الحاجه لا بالنسبه لونغل اوريزونتال ولا بالنسبه لونغل فيرتيكال. داك الخارج نتاع ليكتيور موين تاع ليكتيور موين هذا كيكون كيشبه هذا 100%، خصو يشبه ليه. الا ما شبهش ليه راك غلط. اما هذا الدوره الفاصله كيكون قريب ليه، فهمتي؟ باش تعرف راسك بلا راك غادي في الطريق الصحيحه، يعني بهنايا سي جي خصها تكون بحالها حتى بالنسبه للونغل اوريزونتال ولا حتى بالنسبه للونغل فيرتيكال. الخارج الجينا خصو يكون كيشبه السي جي باش تعرف راسك راك غادي في المنحه المزيان. وبهذا كنكونوا سالينا الدرس تاع ليكتيور موين في الدوبل غوتورنمون. نتمنى تكونوا توفقتوا في الفهم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.